القلب يا ناس اشتكى، محتاج حبة سعادة، وكفاية كده بقى خدنا ايه من التفكير غير لا بصراحة من الأروع والله، وحاجة مفيدة، والوقت مش أكتر مما ينبغي ولا أقل مما ينبغي. العقل أنا من وجهة نظري إن لو الموضوع حتى خارج نطاق العمل بيبقى لازم يكون في تجديد. من زمان واحنا عايشين، بس كان ممكن نعيش اكتر من جوانا لسه. انا ضيع لي قلم كورتيزون ما عرفش يضيعه بجد والله. اهو ده القلم. الزيادة والسعادة في البساطة، خد لك شوكولاتة، الايام كلها عدت تشبه بعضها بزيادة والسعادة في البساطة، خد لك شوكولاتة.